واسم قالنا راه يقول dans deux quelle transformation chimique voilà dans quelle transformation chimique de A la molécule B résulte-t-elle. عطانا forme linéaire, عطانا la forme cyclique, وعطانا oxydation ولا réduction ولا addition ولا réversible ولا condensation ولا déhydratation ولا isomérisation ولا rupture de liaison double entre le carbone deux carbones ولا عندنا formation de liaison doublée مع هذوك لي كربون. دوك حنا واش نمشيو نشوفو في الاول، نمشيو نشوفو هذا باش يولي لي سيكليك واسم من لينيير باش يولي لي سيكليك واسم خصو الاش 2 او كي نديروه في الماء يولي لي فورم سيكليك. نجيو نحسبوا لي كربون. شوفوا معايا نحسبوا لي كربون. عندنا هنا في اللينيير 1 2 3 4 5 6. نجيو للسيكليك نحسبوا لي كربون 1 2 3 4 5 تاع الرؤوس هنا، وهنا راهم عندي 6. معناه هاد الاو بيه يوليو لي 6 بيه اللي راحنا نقولوا بيغانوز 5 نتاع لي كربون وواحد نتاع الاكسجين. هنا زدنا ولا نقصنا اكسجين؟ نقصنا. وحنا عندنا الاديسيون ما معناها؟ معناها اضافه، معناها نزيدو كربون. قلت لكم اكسجين سمحوا لي. زدنا ولا نقصنا كربون؟ نقصنا منا لهنايا نقص لي واحد الكربون. درك الاديسيون واسم هي اضافه، هي اضافه. بصح هنايا واش راحنا نديرو؟ راحنا من هادي لهادي نقص لنا. درك حنا لاديسيون دو فونكسيون هيدروكسيل 1 à fonction hydroxyle 5 pour former le pont oxydique. باش نديرو le pont oxydique تاعنا، يعني هذه addition réversible من l'alcool numéro 5 sur l'aldéhyde numéro 1. لخاطرش هاد الالديهيد غادي يلصق لي مع هاد 5 وغادي يفورميو لي هنا غادي علاش قلنا لها اديسيون ريفيرسيبل؟ لخاطرش عكسيه. لاحظت حنا كي كنا نشوفو في الكور شفنا بلي هذيك الاديسيون غادي يجيني واحد كربون، بصح هنا الصبر عاود نوريكم. هنا هنا واش قالنا؟ la cyclisation fait apparaître un carbone asymétrique supplémentaire. يعني غادي نجبر كربون اسيمتريك ماشي سيمتريك، يعني غادي ينقص لي واحد سيمتريك كما شفنا هنايا. شوفوا هنا الكربون ريدكتور واسم هو من لينيير، غادي نجبروا الكربون ريدكتور هو سي، وهنايا الريدكتور هو سي نجمه. درك هنا واش نقولوا اديسيون ريفيرسيبل عكسيه. وكيفاش نشرحوها باللي لاديسيون تاع الفونكسيون هيدروكسيل 1 هذه ا لا فونكسيون هيدروكسيل 5 غادي تجي لي هنا 5 pour former واش تفورمي لنا ان بون اوكسيديك. البون اوكسيديك استناو نوريه لكم. نتوما ما تسحقوش كاع هذا الشيء، بس تسحقوا تشرحوا له. بصح انا ماشي ندير لكم باش تجبروه في ليكزامان ولا باش تكونوا فاهمين. شما يبدل لكم تكونوا فاهمين. لو بون اوكسيديك واسم هو هذا. شوفوا بين السي وبين هذاك السي. دوك ها هو عندك السي نيميرو 1 وعندك السي نيميرو 5. درك هذا وهذا كي غادي يرتبطوا لي وتولي لي سيكليزاسيون، يعني غادي ينقص لي كربون، يعني هذه اديسيون كيفاش دايره ريفيرسيبل. هذا ما كان. دوك نفوتوا للي بعدو. اللي بعدو عطانا هذا وعطانا هذا وقالنا منا لهنا واسم هو. عطانا بزاف تاع الخيارات. استناوني نوليو للتيدي. فوالا
عطانا بزاف تاع الخيارات، عطانا اوكسيداسيون، ريدكسيون، فورماسيون ديمياسيتال، فورماسيون داسيتال، فورماسيون ديمين، توتوميري سيتوينوليك، فورماسيون داستر. نجي لهنا ونبقى نلاحظ واش راه عندي. هذا عندي النالدو هيكسوز، نشوف باللي هنايا هذا سيتان الدو هيكسوز، وهذا واسم هو ان سيتو هيكسانوز، ان سيتو هيكسانوز، وهذا الدو هيكسانوز. مهم هيكسوس لا هيكسانوز، والله ماني عاقله على التسميات. المهم انا كي كنت نحل غير شغل، ما كنتش نعاودش نشوف الكور، ما نعاودش نشوف التيدي ولا غير نحل ديريكتومون. دونك نتوما هنايا واش تشوفوا بلي عندي 1 2 حتى ل6، وهذا راه قاعد لا غير 6، بصح شو هو اللي راه يتبدل لي الوظيفه، راها تتبدل لي الوظيفه، ولات لي هنا دوبليزون مع الاو، يعني هذا سيتون وهذا الديهيد. توتوميري ما معناها؟ عطاها لكم في الاخر. توتوميري هي كيديروه كي يبدل السكر تاعنا، يبدل الفونكسيون تاعه. علاش يبدل هذيك الوظيفه؟ يبدلها باش يولي ستابل، ستابل على اللي راه شغل، هو هذا راه ستابل، بصح باش يولي ستابل على اللي راه غادي يدير هاد الوظيفه الثنائيه هنايا. هذا معنى نتاع التوتوميري، يعني الكور تاعنا يبدل الاخر تاعو. واش شتنا هنا؟ شتنا بلي هذا الديهيد، وهذا شتناه بلي سيتون. ما معناها؟ نمشيو نشوفوا كاع هذوك اللي شتناهم ما يهضروناش على سيتون والديهيد الا هذه توتوميري سيتو اينوليك. شغل هذا حشر، شغل هذا حشر روحه ولا كيما هكا، شغل هذا يحشر روحه ويولي كيما هكا. هذا ما كان. دونك نمشيو ليكزارسيس نيميرو 7. المهم نتوما ما فهمتوش كاش حاجه خليو لي دي كومونتير، عندكم كونت فيسبوك، عندكم الجروب، عندكم ما تحتاجوا قولوا لي، انا نسيي الماكسيموم نجاوب عليكم. ونشا قلنا اخر والاسيد اميني والبيبتيدات لي ليبيد عندكم لي بروتيين تاني. هادوك راني نسي باش ندير لكم الاخر، بصح اللي عنده لا كوريكسيون تاع لا سيري يبعث لي. انا علاش ندوموندي على الكوريكسيون تاع لا سيري؟ باش نشوف انا الاستاذ تاعك فين راه باغي يوصلك. كيما استاذكم انايا كي حليت كان ما داير لكمش واحد لي كوريكسيون، كي حليت هو عطاها لكم زعما افير باش يشوفكم واش راكم فاهمين ولا لا. بصح انا كي بقيت نحل انا حوست على السميه، شغل كان سيكليك وديته لينيير وبديت نخرج السميه. بصح هو واش قال لكم ما نطلبش منكم الاسم. انا علاش نمشي نوريكم كاع هادشي ونغبنكم من الاول؟ نوريكم غير حاجه اللي يطلبها منكم البروف باش تفوت ليكزامان تري اليز. درك هنا واش عطانا لو جلوكوز انسي كو d'autres daldos subissent une oxydation مهم لساني راه معوق اليوم. subit une oxydation douce lorsqu'ils sont traités par une solution aqueuse d'un complexe argent-ammoniac réactif de Tolens. هذا réactif de Tolens يعني كاشف. Quels sont les produits de la réaction؟ نجيو لهنايا. ها هو ليكزارسيس، عاود كتبت حتى الكاستيون. قالنا الجلوسيدات ولي زوتر الجلوكوز ولي زوتر الدوز يخضع الاكسيداسيون اكسده دوس خفيفه lorsqu'ils sont traités كي نعالجوهم par une solution محلول aqueuse مائي d'un complexe مركب ارجون امونياك امونيا الفضه. يعني قالنا باللي الجلوكوز ولي زوتر الدوز يخضعوا لنا الاكسيداسيون خفيفه، الاكسده خفيفه عند معالجتها بمحلول مائي المركب من امونيا الفضه. هذا امونيا الفضه هو كاشف نتاع تولنز هذاك العالم. Quels sont les produits de la réaction؟ قلنا وش هي نواتج هذا التفاعل. حنا نمشيو نقولوا له النواتج تاع التفاعل. les aldoses sont convertis en acide aldonique. les groupements aldéhydes des sucres sont oxydés en groupements carboxylique. حنا واش نقولوا بلي لي زالدوز تاعنا غادي تتحول لاسيد الدونيك. لي غروبمون تاعنا مجموعه الالديهيد من السكريات غادي تتأكسد
الى مجموعات نتاع كربوكسيليه، الى مجموعات كربوكسيليه. هذا هو الاخر. هنا واش راني كاتبه؟ لوكسيداسيون ميناجي او دوس اي كومبليت. صح، عندنا اوكسيداسيون دوس وعندنا اوكسيداسيون كومبليت. يعني كومبليت راها فوق لي برودوي. صح، اكريغ لا رياكسيون، تكتبوا له لا رياكسيون، تكتبوا له ثاني لا رياكسيون. دوك من بعد نشوف لكم لا رياكسيون هنايا. شنو نشوف هنا واش دايره؟ لا ريدكسيون. صح، هذه ما عرفتش داير لكم هنايا، ما عرفتش دايره. هذا هو اسمه، هذا سؤال الزوج. استناو نشوف سؤال الزوج. ها la réduction. قالنا la réduction d'un hexose fournit un mélange de deux hexaalcools dont l'un indique à l'alcool provenant de D-talose et l'autre résultant de la réduction de D-galactose. Quel est le nom et la structure de l'ose de départ اللي بدينا به؟ قالنا باللي هنايا لا ريدكسيون نتاع هيكسوز، تاع هيكسوز شا تعطينا؟ فورني ان ميلونج دو دو هيكسا الكول، ثنائي السداسي الالكول، هيكسا الكول، دون لان انديك ا l'alcool provenant de D talose اللي يجينا من دي تالوز، اي لوتر ريزولت لا ريدكسيون دو دي غالاكتوز، والاخر يجينا من الريدكسيون تاع دي غالاكتوز. يعني هذا اللي راه، هذا اللي يعطيني النواتج. هاد الريدكسيون تاع هاد الهيكسوز، هاد الهيكسوز اللي راهي طلبه مني، هذا الريدكسيون تاعو واش عطاتنا الريدكسيون تاع الطالوز وعطاتنا الريدكسيون نتاع الغالاكتوز، عطاني يعني زوج تاع الريدكسيون. quel est le nom de la structure et la structure de l'os départ. قال لكم هنايا واش هو الاسم والستركتور نتاع هذاك لوز ديبار. نتوما تعرفوا واش تحتاجوا بعدا في هذه. قال لكم الاستاذ بازيو على هذه اوكسيداسيون، هذه لوكسيداسيون. هاد تحفظوها كيما راه هاد المخطط، وحافظوا باللي عندكم اكس اوكسيداسيون ميناجي بي ار 2، عندكم اوكسيداسيون ميناجي، وعندكم اوكسيداسيون فور تكون بالاش ان او 3. اوكسيداسيون فور تكون في سي او اش، سي او اش بزوج تعطينا اسيد غلوكاريك. اوكسيداسيون ميناجي غادي تجيني في سي او اش اللي لتحت، غادي تعطيني اسيد غلوكو نيك. والاكسيداسيون ميناجي نتاع البي ار 2 بواسطه البي ار 2 ولا الاي 2 غادي تعطيني، تاثر لي على الفوق سي او او اش، تعطيني سي او او اش، تعطيني اسيد غلوكونيك. وهنايا في الريدكسيون تحتاجوا هذا. شوفوا هنا شكون هو اللي يعطيني زوج، هذاك الجلوكوز واسم هو سيتانالدوز، هذا الديهيدي، وهذا سيتون، وهذا الديهيد. شكون اللي يعطيني زوج؟ يعطيهمني السيتون. علاش؟ لاخاطش عنده هنا رابطه ثنائيه مع الاو، هو غادي يولي عنده رابطه غير وحده، غادي تولي لي هنا او اش، يا تجيني منا يا تجيني منا، ها هي هنا، ويوليو زوج سي اش 2 او اش، سي اش 2 او اش يقعدوا له. بصح هذا حتى هو غادي تصرى له الريدكسيون، تولي عنده سي اش 2 او اش تقعد له لتحت، والفوقانيه اللي راها عنده تولي له سي اش 2 او اش. ايا وحنا واش غادي شغل يولي عندي الالديهيد يمد هذا والديهيد يمد هذا، وهذاك السيتون نتاعي يمدهم لي بزوج، لاخاطش عنده هذه هنا ما يعرف يمشي، كي يولي او اش ما يعرف يمشي ما يعرف يمشي من، هي يمدهم لك بزوج، يمشي منا يمد لك واحد ويمشي منا يمد لك واحد. حنايا كي نجيو نشوفوا 14 دقيقه، ايا استناو عاود ندير لكم بارتي اخرى.